فكه خير فكه. ما ظني تجيب البخيل. يعني انت اللي ورطتهم. حبها والله حبها. عافية. شاور شاور. سر الحياة مو بالماي، لا سر حياة عيونك. تعال تعال تعال. اطلع برا. لا لا لا. عائلتي تربح غدا 8 بتوقيت بغداد على MBC العراق.